المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم احفظ قادة المجاهدين بما تحفظ به عبادك الصالحين وان إخواننا المسجونين. اللهم ان إخواننا المسجونين من سجن الهندوس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربنا ونحن عبادك، يسر لنا أمرنا ولا تعسر لنا أمرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمائلنا برحمتك يا خير الحافظين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة